بسم الله الرحمن الرحيم بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. بسم الله قاصم شوكة المنافقين وقاطع دابر المشككين. أحبتي المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كحال بقية الدعوات الإلهية كان حال الدعوة المهدوية المباركة التي وعد آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين أنها ستنقى وتصفى من المنافقين عند اقتراب وعد الله بالفرج لوليه عليه السلام والمؤمنين معه. لذلك قال الإمام الصادق عليه السلام بعد بيان الغربلة التي غربل بها نوح عليه السلام من يدعون الإيمان به، وبعد سقوط من سقط منهم، قال الله سبحانه وتعالى لنوح: يا نوح، الآن أسفر الصبح عن الليل لعينك، حين صرح الحق عن محضه وصفي الأمر والإيمان من الكدر بارتداد كل من كانت طينته خبيثة. فلو أني أهلكت الكفار وأبقيت من قد ارتد من الطوائف التي كانت آمنت بك لما كنت صدقت وعدي السابق للمؤمنين الذين أخلصوا التوحيد من قومك واعتصموا بحبل نبوتك بأن أستخلفهم في الأرض وأمكن لهم دينهم وأبدل خوفهم بالأمن لكي تخلص العبادة لي بذهاب الشك من قلوبهم. وكيف يكون الاستخلاف والتمكين وبدل الخوف بالأمن مني لهم مع ما كنت أعلم من ضعف يقين الذين ارتدوا وخبث طينتهم أو وخبث طينهم وسوء سرائرهم التي كانت نتائج النفاق والعياذ بالله وسنوح الضلالة. فلو أنهم تسنموا من الملك الذي أوتي المؤمنين وقت الاستخلاف، أو الذي أوتي المؤمنين وقت الاستخلاف، إذا أهلكت أعداءهم لنشقوا روائح صفاته ولاستحكمت سرائر نفاقهم وتأبدت حبائل ضلالة قلوبهم ولكاشفوا إخوانهم بالعداوة وحاربوهم على طلب الرئاسة والتفرد بالأمر والنهي. وكيف يكون التمكين في الدين وانتشار الأمر في المؤمنين مع إثارة الفتن وإيقاع الحروب؟ كلا، كما يقول الله تبارك وتعالى: واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. قال الصادق عليه السلام: وكذلك القائم عليه السلام، فإنه تمتد أيام غيبته ليصرح الحق عن محضه ويصفو الإيمان من الكدر بارتداد كل من كانت طينته خبيثة من الشيعة الذين يخشى عليهم النفاق إذا أحسوا بالاستخلاف والتمكين والأمن المنتشر في عهد القائم عليه السلام. تلك كانت غربلة نوح عليه السلام لأصحابه ليبقى المؤمن في فلكه وسفينته. والآن دعونا نرى جميعا كيف غربل العبد الأمين والحكيم قائم آل محمد عليه السلام من يدعي الإيمان به لينظف فلكه وسفينته من المنافقين والمشككين تماما كما فعل جده نوح صلوات الله عليه. قبل أيام قليلة، وتحديدا في 9/6/2015، كان عليه السلام قد كتب من على صفحته المباركة تعليقا قال فيه: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندما يرتفع الماء تخرج الجرذان والفئران رؤوسها، لا يستطيع منافق وطالب دنيا وجاه ومنصب
أن يضم رأسه اليوم فالماء ارتفع كثيرا. كلكم رأيتم بفضل الله علينا، والكلام لقائم آل محمد، كلكم رأيتم بفضل الله علينا إن دعوة الله منذ مدة وهذه الأيام تنقى وعلى عجل من المنافقين الذين لو كانوا فيكم لما زادوكم إلا خبالا، لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا، ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. فافرحوا بخلاصكم من الذين نخرهم السوس وتعفنت عقولهم وأنتنت رائحتهم وكره الله انبعاثهم وكرهتهم ملائكة السماء. كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. مباشرة انتهى كلام القائم صلوات الله وسلامه عليه. مباشرة أحبة المؤمنين والمؤمنات، وبعد هذه الكلمات التي أصدرها القائم الحكيم عليه السلام، وإذا بنا صرنا نرى رؤوس المنافقين تبرز وتتكشف وكأنهم مرغمين رغم أنوفهم بإظهار أنفسهم أمام جميع المؤمنين والمؤمنات. يا سبحان الله، أي دواء كانت تحمله كلماتك سيدي يا ابن رسول الله، بحيث أخرجت جميع المنافقين والمشككين من جحورهم وكشفت عن جحورهم وأقبية نفاقهم العفنة التي كانوا يختبئون فيها ويتخفون وراءها. فالحمد لله حمدا كثيرا الذي أراحك سيدي قائم آل محمد منهم ونظف بيت الله وهو دعوتك الإلهية منهم ومن شكوكهم، ونقى الجمع المؤمن المبارك من براثن مكرهم وخبالهم. والآن لنقف باختصار مع بعض حلقات المنافقين التافهة. أولا، علي الغريفي وعبد الله هاشم ومن سار بدربهم النفاقي الذي وعدهم الله من خلاله بالخزي في الدنيا إضافة إلى عذاب الآخرة، كانوا يزعمون كذبا ونفاقا أن الصفحة المباركة في الفيسبوك هي صفحة السيد أحمد الحسن عليه السلام، والمواقع مواقعه وهكذا إلى آخره. بل كانوا هم يرسلون ببعض أسئلتهم عبر هذا الطريق وغيره من الطرق المعروفة لدى جميع المؤمنين والمؤمنات، ومنذ أوائل الدعوة وإلى يوم الناس هذا. بل كان هؤلاء المنافقين يعملون بعض أجوبة الإمام من على صفحته حلقات في برامجهم النفاقية، ولكن الآن صاروا يلعنون صاحب الصفحة والعياذ بالله، يلعنون قائم آل محمد نستجير بالله، وصاروا يتبرؤون من السيد أحمد الحسن ومن صفحته ومن مكتبه ومن مواقعه ومن المؤمنين به، في ذات الوقت الذي تنطق ألسنتهم كذبا وزورا بالإيمان به. فأي نفاق هذا؟ ثانيا، علي الغريفي الذي كان يزعم أيضا كذبا ونفاقا أنه يؤمن بمكتب السيد أحمد الحسن ابتداء، وأن مشكلته فقط كانت في صلاحيات المكتب وفي المهام التي يتحلى بها أعضاؤه، ولكنه الآن صار ينكر كل شيء ويعتبر تسقيط بأعضاء المكتب والعياذ بالله المبارك للسيد أحمد الحسن، بل وبجميع مؤسسات الدعوة اليمانية من بيت المال والقناة والكتب والمواقع إلى آخره، بل أيضا ويعتبر النيل من كل العاملين في الدعوة اليمانية المباركة، يعتبره هدفه الوحيد الذي خلق والعياذ بالله من أجله. إذن أي نفاق وأي دجل أكبر من هذا؟ ثالثا، في حلقته النفاقية التافهة التي صدرت قبل أيام، لم يترك علي الغريفي مؤمنا كان له موقف مع قائم آل محمد
إلا وتعرض له وللطعن به وللتشهير به ولتسقيطه، كالسيد حسن الحمامي حفظه الله، والشيخ ناظم العقيلي حفظه الله، والشيخ حيدر الزيادي حفظه الله، والسيد صادق الحسيني حفظه الله، والدكتور توفيق المغربي حفظه الله، والشيخ محمد عطية حفظه الله، وغيرهم من المؤمنين. نال منهم بأسلوب تسقيطي قذر، ولم يقدم شيء كدليل كما هو يزعم على هذا التسقيط والتشهير بالمؤمنين من أنصار الإمام المهدي، بل كان ما قدم مجرد تسقيط يدل على أن صاحبه فاقد لشيء اسمه الورع والتقوى، فأي نفاق أكبر من هذا؟ رابعا، علي الغريفي الذي يدعي الإيمان نفاقا وكذبا يظهر بأسلوب تخجل منه حتى أولاد الشوارع أجلكم الله، وكأنه يطرح نفسه إماما ليحاكم إمام الحق. نعم أنت إمام، ولكن إمام للمنافقين، إمام للمشككين، إمام للدجالين. ولذلك لو استمع مؤمن هكذا يقف شعر بدنه لما يستمع كيف يتكلم مع إمام من آل محمد، يقول له وهكذا يؤشر على السيد أحمد الحسن، يقول له أنت ملزم بإجابتنا، لما لم توبخهم؟ هكذا يحاكم الإمام. لماذا لا توبخ سيد حسن الحمامي وباقي المؤمنين؟ لماذا تثني عليهم في البحث العلمي الذي طرحته في معهد الدراسات، الذي طرحه السيد صلوات الله وسلامه عليه قبل أيام قليلة في معهد الدراسات؟ لماذا تخالف ما أنزلت في كتبك؟ ولماذا ولماذا ولماذا؟ ولا كأنه يتكلم مع إمام من آل محمد، مع من كان الرضا عليه السلام لما يذكره يضع يده على رأسه إكراما لهذا العبد محمد الطاهر الذي هيأه الله لقصم وقطع دابر المنافقين والمشككين وأهل الباطل جميعا، مع من كان يتحدث عنه الصادق ويقول له لو أدركته لخدمته أيام حياتي، ولكن هذا الزنديق جالس ويحاكم الإمام وهو واضع رجل على رجل في قلة أدب منقطعة النظير. نهى محمد وآل محمد أن نستعمل شيء من هذا الانعدام من الخلق حتى مع أهلينا، فضلا عن إمام من آل محمد، بل حتى مع من يكبرنا بالسن. والله وأني لبار في قسمي أن نفس أسلوب هذا الزنديق غير المؤدب يكفي للحكم بأن قلبه لم يذق طعم الإيمان بآل محمد ولو بمقدار ذرة، فأي نفاق هذا أو أكبر من هذا؟ خامسا، يقول علي الغريفي أن صوت أحمد الحسن الذي أنزله في صفحته المباركة ممكن أن يفبرك. يا سبحان الله، طيب إذا كان ممكن أن يفبرك والصوت نزل قبل ما يزيد على سنة كاملة، إذن لماذا كنت ترسل أسئلتك وتعمل برامج على أجوبة الإمام التي يجيبك من خلال نفس هذه الصفحة، أنت وعبد الله هاشم وجماعتكم من هذه الثلة التي استهواهم فعلكم ونفاقكم؟ لماذا كنتم تعملون برامج بأجوبة أحمد الحسن وتحاكمون بها الآخرين؟ لماذا؟ هل توجد علامة أكبر من هذه للمنافق الذي يتلون وليس له قرار واستقرار أكثر من هذا؟ ثم الأكثر من هذا، إذا كان الصوت ممكن أن يقلد أو يفبرك، فالبحث العلمي الذي نشره السيد أحمد الحسن عليه السلام قبل أيام من على صفحته، أنت بنفسك تعترف أنه بحث للسيد أحمد الحسن، ألا يكفيك هذا أن الصفحة صفحته وأنه ينشر من خلالها علومه وما يخصه؟ أو أن العلم أيضا ممكن أن يفبرك ويقلد حتى تتهم بهذا وتتنكر لفقرة وركن من أركان قانون معرفة الحجة وهو العلم؟ كيف تدعي أنك تؤمن بقانون معرفة الحجة
وكيف أيضا تسول لنفسك للتشكيك بإمام ينزل علومه التي لا يضاهيه فيها أحد. أي نفاق أكبر من هذا وأي دجل أكبر من هذا. سادسا، يقول علي الغريفي عن الشهادات التي شهد بها السيد محمد ابن السيد إسماعيل أخو الإمام أحمد الحسن حفظه الله، وشهد بها غيره من المؤمنين حفظهم الله، شهدوا على أحقية المكتب المبارك وأنهم كانوا مطلعين من السيد أحمد الحسن على أن المكتب مكتبه، وأنه هو بنفسه من عين الأخوة الثلاث فيه حفظهم الله، وأن الصفحة صفحته. ولكن هذا المنافق يقول كل هذه الشهادات ليست شرعية، مع أن الله سبحانه وتعالى يعتبر شهادة العدلين مقبولة، وأن الأصل في قول المؤمن هو الصدق كما أوضحه الله تبارك وتعالى في كتابه، وآل محمد في رواياتهم وفي سيرتهم. وقد بين السيد أحمد الحسن عليه السلام ذلك بأوضح بيان في كتاب الوصية المقدسة، الكتاب العاصم من الضلال، ولكن الجهل أعماهم. فأي دجل وجهل أكبر مما تنطوي عليه صدوركم بإصدار هذه الاتهامات. سابعا، أبدا لا يوجد تناقض بين بيان السيد أحمد الحسن عليه السلام بتشكيل سرايا القائم وبين ما ذكره قبل سنين في كتبه الشريفة كالجهاد باب الجنة وغيره من الكتب التي أنزل من خلالها علمه وضمتها صفحته ومكتبه، واللجان العلمية التي كان يترأسها الشيخ ناظم العقيلي والدكتور عبد الرزاق الديراوي والشيخ عبد العالي المنصوري والأستاذ زكي الصبيحاوي وعلاء السالم ومن كان معهم من المؤمنين، ممن الآن هدفكم تسقطون بكل ما يمت إلى أحمد الحسن وأنصاره بصلة. هذه الكتب التي تنشر على الموقع اللي الآن أنتم تتنكرون له، والمنتدى المبارك اللي أيضا تتنكرون له. على كل حال ليس هناك تناقض بين البيان المبارك وبين هذه الكتب المباركة لسبب بسيط واضح لكل ذي قلب بعيد عن الشك والارتياب، اللي الشك والارتياب أحد صفات الجهل وجنود الجهل، كما يقول الإمام الصادق في حديثه المبارك الذي يوضح فيه جنود العقل والجهل. السبب هو أن الدفاع عن المقدسات، أن الدفاع عن الأعراض، أن الدفاع عن الدماء، أن الدفاع عن علي والحسين صلوات الله عليهما وعلى آلهما الطيبين الطاهرين هو إعلاء لدين الله، هو إعلاء، بل هو قمة الإيمان بلا إله إلا الله وبلا حول ولا قوة إلا بالله. الجهاد من أجل الحفاظ والدفاع عن المقدسات من الانتهاك من قبل أنجس خلق الله تحت راية آل محمد التي حددها القائم، وليس تحت أي راية أخرى كما يظن هؤلاء المنافقون. هو إعلاء لكلمة الله، هو إعلاء للا إله إلا الله، وليس المنافقين ولا أمثالهم من يعلمون آل محمد تكليفهم وماذا يفعلون. فأي نفاق أكبر من هذا؟ ثامنا، قول القائم عليه السلام أنه يقاتل الباطل بلا حول ولا قوة إلا بالله، لا يعني أنه ينتصر بطريقة الأفلام كارتون والعياذ بالله كما يريد علي الغريفي وأمثاله من المنافقين تصويرها للناس. فجده محمد صلى الله عليه وآله كان سيد المتوكلين على الله تبارك وتعالى، ولكنه برغم هذا كان يعلم أتباعه ما أمره به ربه الكريم من الاستعداد والتهيئة والتدريب وتعلم السلاح وباقي شؤون القوى، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. كان هذا يفعله رسول الله مع إيمانه بلا حول ولا قوة إلا بالله. فكيف صور هذا المنافق
التناقض بين إيمان السيد أحمد الحسن بلا حول ولا قوة إلا بالله وبين أمره لأنصاره لتعلم أو التدرب على حمل السلاح، فأي نفاق وجهل أكبر من هذا؟ تاسعا، الاستغراب من سلامة وسلامة من ذكرهم علي الغريفي من أنصار الإمام المهدي إنما كان بفضل الله سبحانه وتعالى، وبإمكان هذا الحقود أن يوجه سؤاله لدوائر الاستخبارات في إيران التي كانت تستجوب علاء السالم وكانت تضيق عليه وكانت تتوعده وكانت تهدده، والذي تمخض تهديدهم وتشريدهم وتضييقهم بطردي وعائلتي وإبعادي من ديارهم التي قضيت فيها ما يزيد على 20 عام في ظرف لم يمهلوني فيه حتى أن أنقل أولادي من مدارس كانوا يداومون فيها في إيران إلى مدارس في العراق. وعلي الغريفي بالذات يعرف مدى مدى الضيق التي كنت أعانيه وعيالي أيام كنت في إيران، في الأيام اللي كان يعمل تحت مسؤوليتي كما هو اعترف في حلقته التافهة، وعرض علي أكثر من مرة وزودني حتى بهاتفه الشخصي إذا ما أردت وأرغب بالخروج من إيران والابتعاد عن هؤلاء الظالمين قبل أن يفعلوا شيء لا سامح الله. هذا يعرفه جيدا، لكنه تنكر له وصور المشهد وكأن علاء وأمثاله يتعاملون مع الأجهزة المخابرات. تعالوا أنصار الإمام المهدي ممن ذكرهم عن الوصف الذي ذكرهم فيه علوا كبيرا، ولكنه يتحدث عن الخبث الذي في سريرته، فأي نفاق أكبر من هذا؟ عاشرا، وكانت شيخ حيدر الزيادي حفظه الله التي طعن من خلالها علي الغريفي فيه وصور المشهد وكأنه يوحي أن هؤلاء سرقوا دعوة آل محمد والعياذ بالله من خلال ادعاء الوكالة ومن خلال الأوهام الشيطانية التي في رأسه، ثم يقول أن هذا الأمر غير معقول. ما هو غير المعقول؟ وهل الوكالة في العراق تتطلب أكثر من الحضور عند كاتب عدل، وليس الحضور لا في مركز شرطة ولا في دائرة أمن أو استخبارات وما شابه، ليكون من غير المعقول أن يحضر أحمد الحسن بنفسه ويمنح لحبيبه الشيخ حيدر الزيادي الوكالة التي من خلالها يخرج الحقوق المغتصبة. 11، القناة الفضائية التي لم تسلم أيضا من زندقة هذا المنافق علي الغريفي، أقول ليست كما صور هذا المنافق بصورة صور فيها القناة صورة تنم عن حقد وخبث والعياذ بالله، فالقناة قدم فيها الأخوة العاملون حفظهم الله كل ما بوسعهم وكل ما وقع تحت أيديهم قدموه لله في سبيل نصرة قائم آل محمد، وساهموا بعرض برامج ضمت برامج الكثير من المؤمنين ابتداء بالشيخ ناظم العقيلي وسيد واثق الحسيني والشيخ عبد العالي المنصوري والدكتور عبد الرزاق الديراوي والشيخ نعيم الشمري والشيخ رحيم الشكري والشيخ عارف الحلي وغيرهم، شيخ أحمد الحلي وغيرهم من المؤمنين الذين ساهمت برامجهم في دفع الشبهات التي يطلقها المخالفون أو يطلقها المخالفون، بل ساهمت بهداية الكثير من الخلق بفضل الله تبارك وتعالى. وبرامج قناة المنقذ العالمي كيفما صورتها يا علي الغريفي فليس قابلة للقياس بينها وبين البرامج التي تقدمها مجموعة النفاق والشكوك والارتياب، والتي سخرتموها فقط للطعن بالدعوة اليمانية وبكل مؤسساتها وشخوصها. 12، أما بالنسبة لمباهلة أصحاب الرايات السود الذين قدت أنت وحسام الجابري حركتهم النفاقية أخيرا لما أبرزتم رؤوسكم أخيرا، وكنا نعلم هذا جيدا بإخبار السيد أحمد الحسن سلام الله عليه لنا، لكن رحمة آل محمد كانت توصينا أن نكتم الأمر، ولا زالت الرسالة التي أرسلتها لي يا علي الغريفي قبل أكثر من 2.5 شهر والسباب والشتائم التي كلتها
للسيد حسن الحمامي والدكتور توفيق والسيد صادق الحسيني وعلاء السالم من الشهر الرابع، والآن احنا في منتصف الشهر السادس. قبل شهرين ونصف أنت، بل الأكثر من هذا، أنت كنت منافق ونعرفك جيدا، لكن رحمة آل محمد أمرتنا بالسكوت إلى أن أنت أعلنت نفسك وخبثك بنفسك، كما أعلن حسام الجابري وعبد الله هاشم ومن لف لفكم. أما طلبك من السيد عليه السلام أن يباهل أصحاب الرايات السود كما فعل مع ناصر محمد وحيدر مشتت لعنهم الله. المفروض أنك لما طلبت هذا الطلب أكو شيء اسمه عقل في رأسك قبل أن تطلب هذا الطلب. فالمفروض أنكم أو أنك والرايات السود، أصحاب الرايات السود المنافقون، تؤمنون بالسيد أحمد الحسن، فقط الذي تنكرونه بحسب زعمكم انتساب الصفحة له، وإنما بحسب الظاهر تدعون الإيمان به. فهل يباهل من يدعي الإيمان يباهل إمام زمانه؟ هل هذا الطلب يطلبه من يحترم عقله مثلا؟ أما قولكم من يقول أن صاحب الصفحة هو أحمد الحسن، وأنا أقول لكم ما الذي يثبت شخصية الإنسان غير الخصائص والمميزات التي تميزه عن الآخرين، إما صوته أو شهادة أهل بيته أو شهادة من رأوه ومن يعرفونه أو شهادته من خلال قلمه وكتبه وخطه وما شابه. أوليس هذه هي ما تبين وتعلم الإنسان وتفرقه عن باقي بني البشر؟ أوليس كذلك؟ أحمد الحسن فعل كل هذا لكم، شهد لكم بصوته، ولكنكم نفاقكم ما طاوعكم أن تقبلوا هذا. شهد لكم من خلال شهادة أهل بيته، أخوه الذي تربى معه من الطفولة إلى أن بعثه أبوه الإمام المهدي سلام الله عليه وصيا فآمن به سيد محمد وأعرفكم. قال لكم سيد محمد أنا أعرفكم بصوت أخي. إذن شهد هو بنفسه لم تصدقوه، شهد أهل بيته له لم تصدقوا، شهد له المؤمنون الذين التقوه وعاشروه وآمنوا به منذ اليوم الأول لم تصدقوهم، شهد لكم من خلال ما قدمه من بحوث علمية لا يستطيع غير خلفاء الله أن يأتوا بها لم تصدقوا ذلك. أي مباهلة تطلبون بعد هذا؟ وأي نفاق ودجل أكبر من هذا؟ 13 تقول يا كبير المنافقين أن لدى أصحاب الرايات السود نبوءات، وهذه النبوءات لا يدعيها غير صاحب الحق، أليس كذلك؟ وإلا لكان الله عاجز وحاشاه، وكان الله يصدر منه السفه وحاشاه كما أنت قلت. وعلى ذلك وعلى هذا الاستنتاج العشوائي تقول فهم حق. إذن على عقول المنافقين العفا والله إن بقي شيء منها في رؤوسهم. أي كلام هذا؟ فقط النص التشخيصي أي المشخص لخليفة الله مثل وصية محمد صلى الله عليه وآله هو النص الذي وعد الله بحفظه، ووعد محمد وآل محمد أنه لا يدعى إلا من قبل صاحبه، ولم يرد مثل هذا الضمان في أي رواية أخرى تذكر العلامات وموت عبد الله وما شابه كما أنت حاولت أن تصور بجهل. وقد بين السيد أحمد الحسن هذا بأوضح بيان في كتابه الوصية المقدسة، الكتاب العاصم من الضلال، ولكنكم لا تعلمون، ولكنكم لا تقرؤون، أنتم أعماكم الحسد والدجل والنفاق. أي نفاق أكبر من هذا؟ 14 ماذا بقي لدى المنافقين غير التحلي بجنود الجهل بل بأكبرها وهو الشك الذي جعله الإمام الصادق قبال التسليم؟ ماذا بقي لكم غير الظنون والتخرصات والاتهامات بالباطل؟ ولأجل قصم ظهر النفاق وكبار النفاق والمنافقين الذين تترأسهم أنت وعبد الله هاشم وحسام الجابري سأطلق هذه الدعوة لأقطع بفضل الله دابر المنافقين وحجتهم الخاوية. أقول نحن أنصار الإمام المهدي المناصرين لإمامنا
الذابين عن مكتب إمامنا، المدافعين عن مؤسسات دعوتنا الإلهية المباركة ودعوة إمامنا، الناصحين والواقفين وقفة رجال مع من نصبهم إمامنا السيد أحمد الحسن. ووالله لأرواحنا رخيصة نقدمها بين يدي قائم آل محمد وبين يدي من يعينه، وأني لأتشرف أن أكون جندي مطيع عند القيادة الميدانية التي عينها السيد أحمد الحسن لقيادة سرايا القائم، بل لنا الشرف كله والله وحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب قاصم ظهر المنافقين في وقته. أقول لدينا إذن كل هذا، ولدينا صوت الإمام، ولدينا بحوثه العلمية، ولدينا كتبه، ولدينا مواقعه، ولدينا مكتبه المبارك، ولدينا شهادة المؤمنين به، ولدينا شهادة أهل بيته، كل هذا إلى آخره. وأنتم ماذا لديكم؟ أنتم تقولون كذبا وزورا لديكم اتصال بالسيد أحمد الحسن، وتأتمرون بأمره كذبا وزورا كما تزعمون. إذن وطلب بسيط: اخرجوا لنا بحثا علميا كما أخرج معهد الدراسات العليا الذي شرفني السيد أحمد الحسن بعمادته، أخرج لكل المؤمنين بحث علمي للسيد أحمد الحسن بعنوان إكمال الدين. 16 دقيقة مو أكثر. إحنا راضين حتى لو 6 دقائق، بل راضين حتى لو دقيقتين، بل راضين بحث علمي حتى لو أبو دقيقة واحدة. ولكن هيهات، وإذا كان هيهات ولن تستطيعوا أن تفعلوا مثل هذا ولو كان بعضكم لبعض ظهيرا، إذن فقطع الله دابر المنافقين والمشككين ومن يضحكون على الناس. أخيرا وخامس عشر، هذه المداخلة التي خصصتها بعد أن أعلن هؤلاء البراءة من آل محمد، لنعلن اليوم براءتنا من هؤلاء المنافقين ومن الانتساب لهم ومن التعاطف معهم، واذهبوا إلى مزبلة التاريخ وإلى جهنم وبئس المصير. أما لأنصار الإمام المهدي الشرفاء من المؤمنين والمؤمنات أقول: ابشروا بقرب الفرج لإمامكم، ووالله إننا نعيش الآن في هذه اللحظات الحاسمة على أبواب فرج الله لقائم آل محمد بفضله ورحمته سبحانه. وكانت إحدى علامات هذا الفرج هو تخليص الصف المؤمن من هؤلاء الأرجاس الذين ولوا إلى مزبلة التاريخ بعد أن امتلأت قلوبهم شك وارتياب وحقد وحسد. لكم أيها المؤمنون، بل قبلكم لإمامكم قائم آل محمد صلوات الله وسلامه عليه. فالحمد لله رب العالمين الذي أراح إمامنا صلوات الله وسلامه عليه، وأراحنا منهم بفضله ورحمته، فوالله لا طاقة لنا على شكر فضلك يا رب ونعمتك بنا، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين الأئمة والمهديين وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.